Let them reactivate your hips and beat your ass out. Gotta put the roll in so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Catch you at the club, your hips have got me feeling body talking quick to me, but I think I'm. السلام عليكم، هلا والله بالشباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ معكم مصطفى. طبعا اليوم رجعنا لكم الحلقة الثانية من مقلب صوت ابو كرش او ابو التشيب راح اسميه. هو صوت مضحك شفتوه بذاك الفيديو. فاليوم عندنا مقلب غير، مقلب انه ننزل جيم مستودع نلعب توينتيات ونحكي ويا التيم مالتنا بهذا الصوت. فشكرا لكم على الدعم الجاي يصير بالفيديوهات السابقة او بالفيديو السابق. وصلنا 10 لايك، شكرا لكم يا متابعيني. يلا نبدأ الفيديو. يا الله بسم الله، خلي السكيب، لا بتشتتوا باليوم، بخلي واحد صاحي. بسم الله، خلعت لي الاب بالت لفت شي صاير الا 10 بربع. يلا نبتي، لا بحرك لا بتوتي عليهم. شاكو بتجيب بالي. فلشكوب ابلع، تبلع ربي، طلع راسك. لا لا شباب شباب شباب، هشار لك ابلع، حاول وحده ابلع. ابلع وربي، تبلع تبلع. شباب شباب انتبهوا عليه، انتبهوا عليه، انتبهوا عليه، لك ابلع. باكو باكو، تبي تبي لا تبي لا تبي لا تبي لا تبي لا تبي لا. هلا بالعيال بلورين التيب، اتطور تيبي يا خب البيكاش التشرف عليها. فلشتوا تعتب شنو السالفة؟ بس طلع راسك، طلع راسك، لا تطلع راسك سايد سكوب 4. كفو كفو التيب. لك لا ابلع، لا لا لا، لك تعال لك. شباب باكو، يعني كلهم عليه، كلهم بأسر، بس انا كل 3 كفو. بطل اني بطل. فاللي يشوف اليوم ويكوب يا اخي توخر. ابلع ابلع ابلع، لك تتكو بيه بتي بالي، تتكول بتي بالي. لا بالعادي شو السالفة يا بعوتير؟ لعب اخوكم ليش هيج؟ تعال تعال تعال، ابلع ابلع ابلع. باكو بيت جاب بيت جاب، ابلع، تبلع وربي.
يا اخي ابلع. باكو. لا والله بلعني. بسم الله الرحمن الرحيم. بلعني. شو صار هاي؟ ابى تشرب يبلع بيصير حرام. لا يا لبك. هاي شنو؟ ابلع. تبلع وربي. اخي بس بتل شاتشور. بتل. ابلع. لا يا الله بلعني. لحتى الآن كل سبعة. كل السير. كل سبعة. كل السير. لك ابلع. ابلع لك. سكوات ابو التشريب لا يرحب. سكواتي لا يرحب. سكوات ابو التشريب لا يرحب. بشباك احد يا بعتين. شنو اختفى؟ تعال لك. لا ابدعت امك. لا شنو هاي يا بعوض في قلبك ليش هيك بيصير ابو التشيب. بيصير يبلع ابو التشيب. حرام. ابلعوا. تبلعون والله. تبلعون وربي. بطل. طبعا يا شبابنا الزينين هنا وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى عجبكم. اذا عجبكم خلوا لايك واشتركوا بالقناة مشتركين. مع السلامة. باي.